دابا في التمارين اللي غنحاول نقترح عليكم، خصني نقدم لكم من وراء ديالهم اون ايدي. كل تمرين خصها تكون فيه شي ايدي، بحال التمرين ديال اليوم. الهدف منه هو كيفاش نكسبلواتي هاد لي نومبر كومبلكس باش نحسب المجموع ديال لي زارك طونجون، لان لي زارك طونجون كيطرحوا لنا واحد الصعوبه باش نحسب لهم المجموع ديالهم. كنا كندوزو لهم بالطونجون وباليزون كادغمون انسي دو سويت. اليوم غنشوفوا طريقه جديده غنديروا عليها ابليكاسيون في هاد ليكزارسيس و اون اوتر ابليكاسيون في هذا. وكاين ناسيونال 2006 سيسيون نورمال، كاين سؤال فيه هاد الريلاسيون ما بين ارك طونجون والارغيومون، الا بغيتو ترجعوا له. المهم شوفوا حنا يعني كيبرهنوا على فورميل دو ماشان بهاد القضيه هذه. هي كل حاجه بعدا خص تكون فاهمها شنو هي، كما كديروا نتوما في الفيزياء ديك معادلات الابعاد. دابا انت فاش تسمع ارك طونجون هادو بثلاثه، الارك طونجون والارك سينوس والاركوس، خصها تجي عند بالك انه الساجي دان اونغل تيتا، وكتسهل عليك الامور. والارغيومون ديال ان نومبر كومبلكس زد حتى هو ان اونغل تيتا، دونك هادو راه عندهم بحال قلت عندهم نفس البعد. علاش انا عرفتي هادي؟ نفترض قال لك بين ان لكل اكس كينتمي للانترفال موان زان ان، فان ارك سينوس دو اكس بلس اركوس دو اكس est égal à p sur 2. كتسهل عليك الامور من الاول، كتجي كتقول اون بوز تاتا est égal ارك سينوس دو اكس، لانك عارف انت ارك سينوس دو اكس ولا راك طونجون هي ساجي دان اونغل تاتا، يعني بي سور 2 بي سور 4 اي انسي دو سويت، وكتوجدها بكل سهوله. هذه اول حاجه خص ترد لها البال. ثاني حاجه هو تو نومبر كومبلكس il admet un argument unique تاتا في واحد لانترفال دو تيب A plus 2p avec A un réel bien sûr. لذلك حنا شنو غنديرو؟ حنا قبل ما نبينو هادي غنبينو وحده بلي جينيرال و بلي زوتيل على هادي، وغنبينو حتى هادي. وهو كيقول لك بين اذا كان عندك زد كيساوي A plus AB، كيقولوا غناخدو A et B donc strictement positif. الا كان او حتى B différent de 0 par exemple، اذا كان A strictement positif كيقولك بين ان الارغيومون ديال هاد زد هذا A plus IB كيساوي لنا ارك طونجون دو بي سور A. الا كان A strictement positif، A كنهضر على A، غنشوفو دابا نبينوها. وإلا كان A هاد الشيء عنده علاقة بلو سين ديال الكوسينوس، ولا كان A strictement نيجاتيف كنلقاوها كتساوي ارك طونجون دو بي سور A بلس بي. الطريقة هي كالآتي. دابا انت هذا عندك هاد لو نومبر كومبلكس بحال غتريبريزونطيه في ان روبير اورتوناميال باش تبان لك الامور. غنفترضوا ان هذه A، غنفترضوا ان هذه B، عطينا غير لي فالور هكذاك وصافي. دونك غنريبريزونطي هذا لو موديول دو زد، هذا لونغل تيتا، هذه A في لا بارتي ريال، هذه B في لا بارتي ايماجيني. دونك هذا لونغل تيتا. دابا الارك طونجون منين كندوزولو؟ كندوزولو من طونجون، وبالتالي فالطونجون دو تيتا est égal à quoi؟ طونجون دو تيتا est égal à P sur A. لذلك قبل ما ندخل عليه بالارك طونجون، لان كنشوف انا عندي هنا ارك طونجون بي A، خصني نتاكد ان الطونجون كينتمي لانترفال موان بي سور 2 بي سور 2. لذلك انا غنختار من الاول اون بوز تيتا كيساوي الارك دو A plus IB افيك تيتا قلنا غيكون كينتمي لانترفال موان بي بي. هذا راه من هذاك لو تيب اللي قلت لكم A بلس دو بي، لان A في هذه الحالة هو موان بي، يعني هاد تيتا إلي اونيك إلا خدينا في هاد الانترفال هذا. قلنا تو نومبر كومبلكس admet un argument unique
à tout intervalle de type A plus de P avec un réel. Donc d'abord خصني نشوف عندي طونجون دو، نشوف الكوس دو A واش بوزيتيف، قلنا الكوس دو تيتا، كوس دو تيتا est égal à quoi؟ الكوس دو تيتا هو الكوس دو تيتا كيساوي A sur موديل دو Z. موديل دو Z donc non nul strictement positif، يعني strictement positif يعني كوسينوس بوزيتيف دو تيتا بوزيتيف يعني تيتا من كتنتمي فين الكوسينوس موجب، يعني كتنتمي l'intervalle moins p sur 2 strictement positif p sur 2 يعني strictement positif تيتا كينتمي لهاد الانترفال، لان الكوس ديال تيتا strictement positif يعني تيتا ابارتان سيت انترفال لا هذا. دونك عندنا تيتا كينتمي لهاد الانترفال، يمكن ندخل عليه بالارك طونجون، يعني غتعطيني تيتا يكون كيساوي لنا ارك طونجون دو بي سور ا. دابا فاش غيكون كيساوي لنا هاد بي ما غنخدموش على هاد الانترفال هذا، غنخدمو على الانترفال 0 دو بي. وعندك ا نيجاتيف غيكون مثلا هنايا ياك نيجاتيف، دونك فين الكوسينوس نيجاتيف، الكوسينوس ستريكتومون نيجاتيف في هاد الانترفال هذا بي سور 2 3 بي سور 2 بي سور نشوف وي بي سور 2 وي بي سور 2 2 بي سور 2 هي بي 3 بي سور 2 يعني هنا ستريكتومون نيجاتيف، يعني غيكون عندك هاد تيتا في هاد الانترفال هذا. شنو غدير له انت باش تدخلو لهاد الانترفال هذا؟ و طونجون بيريوديك دو بيريود بي غدير تيتا موان بي، غتقسم منو بي. دابا ناقصتي بي من هنا ومن هنا غيولي عندك هاد طونجون تيتا موان بي كينتمي لهاد الانترفال، يعني يمكن لك تدخل عليه يعني طونجون دو تيتا موان بي غتدخل عليه بالارك طونجون، يعني يعطيك ارك طونجون دو تيتا موان بي كيساوي ارك طونجون دو بي سور ا ياك. يعني ارك طونجون ديال الطونجون غيمشيو بجوج، غتبقى لك تيتا كتساوي ارك طونجون بي سور ا بلس بي. هذه هي البرهانه عليها. دابا حنا ضروري هذه تقدروا تحتاجوها، هذه بلو جينيرال تقدروا تحتاجها لان هذه توظفها هذه دابا بكل سهوله غتبرهن على هذه خصك تعرف. هذه هي الاولى، هذه ان كا بارتيكولي، يعني انت خصك تعرف كا جينيرال هاد كا بارتيكولي صافي. بلا ميم ميثود غتقول امبوز تيتا هو ارغيومون، دونك نتوما خصكم تبرهنوا عليها. دابا غتقول امبوز تيتا زد كيساوي 1 بلس اكس اي اكس ستريكتومون بوزيتيف ياك. صافي امبوز تيتا هو ارغيومون 1 بلس اكس اي، دونك افيك تيتا كينتمي نفس الشيء موان بي لان عندنا هذا ان ستريكتومون بوزيتيف، وبالتالي فهاد طونجون دو تيتا شنو كيساوي لنا اكس سور ان اكس، يعني دونك كتدخل يعني تيتا كتساوي وهاد تيتا بما ان كوسينوس ستريكتومون بوزيتيف يعني كينتمي لموان بي سور 2 دونك سي لا ميم شوز، يعني غتدخل كيساوي ارك طونجون دو اكس. دابا عاد دوز لا كونغرويونس من لا ايغاليتي، دوز لي كونغرويونس، سيتادير هاد تيتا هو ارك 1 بلس اكس اي كيساوي لنا ارك طونجون دو اكس، وغدوز الموافقه سيتادير ارك 1 زائد اكس اي كونغري ارك طونجون دو اكس مود دو بي. ولكن كما غنشوفوا في هذا السؤال باش دوز من لا كونغرويونس هاد الموافقه للايغاليتي خصك دير اونكادرومون دو كا. غنشوفوا ابليكاسيون عليها، غنخدموا بلا لا كونغرويونس وندوزو ليغاليتي ونديرو اونكادرومون دو كا. دابا هذا السؤال الاول بان لكم، ندوزو السؤال الثاني. دونك هاد الاسئله كيعطيهم لك لان كتحتاجهم. حسب هاد زد دابا انت رد البال، اكتب على شكل جبري والمثلثي. دونك لا الجبريك زد كيساوي لنا 1 بلس 2 اي، هذا شويه الصوت باش يكون ما كيتماركوش مزيان، في 1 بلس 3 اي
بصراحة خصني شي ميكرو، ولا الصوت راه ما كيجي ناقص بزاف. دابا هادي لا ديفلوبيناها غتعطينا جو بونس موان 5 بلس 5 اي. هادي لا فورم الجبريك. دونك لا فورم تريغونوميتريك غتعمل ب 5 غتعطيك موان 1 بلس اي. دونك الموديل ديال هادي هو لا راسين دو 2 5 فوا لا راسين دو 2. دونك غتعطيك موان لا راسين دو 2 sur 2 بلس لا راسين دو 2 sur 2. دابا باش تعرف كنقلب على لارغيومون. دابا ها الموديل لقيتو ستريكتومون بوزيتيف، بقى لي لارغيومون. شوف هادي كتدير هاد لو سين ينساه، ديرو بحال ما كاينش. كتجي لهادي، يعني هادي كل ما كانش لو سين غتقول هي بي سور 4. هادي بي سور 4. دابا شكون اللي سالب؟ هو الكوسينوس. فين كاين؟ هنايا. دونك هنايا يعني هادي بي سور 4، هادي 2 بي سور 4، يعني هادي غتكون 3 بي سور 4. 3 بي سور 4. دونك هادي 5 fois la racine de 2 fois l'exponentielle 3 pi sur 4. يعني بتكتبها بهذا الشكل هذا. الموديل هو 5 fois la racine de 2، l'argument هو 3 pi sur 4. نكتبوهم نقدر نحتاجوهم. الأسئلة الموالية: استنتج قيمة العدد arctangent de 2 plus arctangent de 3. تستغل هذه بيان سور. هاد السؤالين السابقين يعني 3 غتمشي بوحدة وحدة. arctangent قلنا arctangent دابخي 1 بلس 2 اي. نو ماشي arctangent. اش كندير هنا؟ arc est congru à quoi؟ à arctangent de 2. x في هاد الحالة هو 2 d'après la question الأولى mod 2 pi. de la même manière et arc 1 plus 3i est congru à arc tangent de 3 mod 2 pi. Donc je fais l'addition, c'est-à-dire donc l'addition ديالهم est congru à arc tangent دابا هنا غنستعمل هي الخواص ديال الارغيومون. هادي بلس هادي بحال الالين، الين ا بلس الين بي يمكن لك تجمعهم في ارغيومون واحد. 1 بلس 2 اي فاكتور ديال 1 بلس 3 اي. علاش جمعتهم هكذا؟ لان راه ديجا حسبنا لهذا الارغيومون ديال هادي لقيناه شحال. ها في هذا السؤال الاول كتبنا علاش الشكل المثلث، لقينا الارغيومون هو 3 بي سور 4. ها هو 3 بي سور 4 الارغيومون. هو هذا اللي كيكون في الاكسبونسيون، بصح هذا خصو يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك c'est-à-dire يعني arc بالتالي c'est-à-dire هاي 3 pi sur 4. 3 pi sur 4. دابا l'arc tangent de 2 plus arc tangent de 3 est congru à 3 pi sur 4 mod 2 pi. يعني دابا انت غترجعها لإيغاليتي، خصك هادشي لا فالور، يعني خصها تكون واحد إيغاليتي. c'est-à-dire arc tangent de 2 plus arc tangent de 3 il est congru à 3 pi 3 sur pi mod 2 pi. يعني بغيت ترجعها لإيغاليتي كتساوي تيكال 3 pi sur 4 plus 2 k pi. هادي راه يمكن لك، انا خليتها هكذا، انت راه يمكن لك هادي تكتبها هكذا، تعاود تجي دير arc tangent de 2 plus arc tangent de 3 est congru à 3 pi sur 4 mod 2 pi. يمكن لك تكتبها هنا ولا هنا. دونك حنا زدنا ليغاليتي. دابا باش نبينو ان عائلتي على سيت فالور لا، خصني نلقى ك كيساوي 0 باش بلونكادغومون. يعني غتونكادري لاك طونجون. راك نتا عارف لارك طونجون دو اكس، arc tangent de 2 il est encadré entre quoi? moins pi sur 2 et
بي سور دو. بالتالي فالارك طونجون ديال المجموع ديالهم غيكون مواتر بي اي بي. وهاد ارك طونجون دو دو زائد ارك طونجون دو تخوا، سيتادير شنو لقيناه؟ قلنا هي تخوا بي سور كاتر بلوس دو كا بي. دابا غتنقص موان 3 بي سور 4 منهم كاملين، غتعطيك هادي موان 4 سور 4 موان 3 هي موان 7 بي سور 4. هنا غتبقى عندك 2 كا بي، هنا موان 3 بي سور 4 4 سور 4 موان 3 سور 4 غتبقى عندك بي سور 4. غتقسم 7 بي مع بي غتبقى تقسم على جوج، سيتادير موان 7 sur 8 وهناك هنا 1 sur 8. دابا هادي 1 sur 8 inférieur à 1، هادي supérieur à moins 1. دونك ك شكون هو avec k appartient à z؟ واش قلتها في الاول ولا لا؟ راه خصني نقولها ديجا، راه كنسى. دونك هادي اول حاجه avec k، خصك tu dois mentionner ça avec k appartenant à z. دونك شكون هو k qui appartient à z encadré entre moins 1 و 1 هو 0، c'est-à-dire k est égal à 0. وبالتالي وفي الاخر غتكتب هذه دو. كوم لقينا كا كيساوي، دونك هذه راه كتساوي هذه. دابا هذا التمرين اخر بحالو، نتوما الا بغيتو تخدموه حاولوا معاه. هي دابا انا كيهمني هاد الاسئله بالنسبه للدوران. يعني هادي شنو غتلقاو؟ هاد الارغيومون هادي غتكتبها اكسبونونسيال اي. دابا هنا سينوس اللي موجب اللي سالب، يعني غادي تكون موان اي بي سور 4 ياك، موان اي بي سور 4. هادي هو دير زد بريم هو زد اوميغا. زد اوميغا هو هنا في هاد الحالة هو زد او، زد يعني او، زد او يعني لو او ني لافيكس ديالو 0 0 بين لي كوردوني ديالو 0 0. دونك كتساوي اي موان اي بي سور 4 وغتكتب في زد موان زد 0. هانت كتبتو على الصيغة ديال الدوران. دونك هذا لو سونتر، هذا لونغل دياله. المهم ما كيهمناش هادشي، اللي كيهمنا في هاد السؤال هادو هو انك عندك ا كتساوي 3 زائد 4 اي، و بي غتكون حسبت ليها ا على بي، غتكون حسبت لها كتبتها على شكل المثلثي، غنحتاجو الشكل المثلثي ديالها. المهم معليناش غنحتاجوها وغنبينوها، مش غير خطوة خطوة بنفس الطريقة. on pose alpha arc tangent de 1 demi, bêta arc tangent de 1 sur 7. حدد الفا دونك عملة صافي بلا ميم ميثود. دونك هاد ارغيومون دو 2 زائد اي على حساب اللي قلت لكم شنو كتساوي لنا ا هنايا راه ستريكتومون بوزيتيف، يعني كتساوي لنا ارك طونجون دو بي سور ا، يعني ايكونغري ا ارك طونجون بي هو 1 سور ا ارك طونجون دو ا سور 2 مود دو بي. اي arg شكون الاخرى 7 بلس اي est congru à arg غيكون 1 sur 7 مود دو بي. ولكن قال لك هنا انت يعني ارغيومون هذا هو الفا ارك طونجون دو 1 sur 2 هو الفا ياك، يعني الفا يكونغري à argument دو 2 زائد اي، و بيتا يكونغري à argument دو 7 بلس اي. دابا حنا خصنا نستنتجو هادي، سيتادير عندك 2 ارك طونجون دو ا، يعني حتى هادي غضربها في 2، هادي 2
وهادي موان، يعني تا هادي موان في موان، وغتجمعهم صافي غتجمعهم. غير هنا اثنان ارج اثنان زائد هي ارج اثنان زائد او كاري. هادي زائد غتكتبها جوج مرات غتعطيك هادي او كاري، غتستعملها الخصائص ديال هاد الارغيومون، ولا هي هادي في نفسها تعطيك او كاري، وهادي غتخليها كما هي او كاري موا ارج 7 زائد اي كونغرو اثنان ارك طونجون. انا غندوز من لا كونغروس عاد ليغاليتي، خصني نبين هادي واش ما غاديش كيفاش غنوصل لهاد ليغاليتي، خصني ندوز بلا كونغروس. موان ارك طونجون واحد على سات مود دو بي، راه ما عنديش المكان فين نكتبها. هادي شنو غتعطيني؟ هادي نستعمل هي لي ريغل، هادي موان يعني لي ريغل ديال سيتادير الارك. شوف هذا اثنان زائد اي او كاري الا حسبتيها راه غتعطيك 3 زائد 4 اي، ارغيومون 3 زائد 4 اي على هادي غتكون على 7 اي، بحال قلتي لي ريغل ديال الالين اي كونغرو اثنان ارك طونجون ان دومي موان ارك طونجون ان سور دو مود دو بي. بالنسبة له واقيلا نسيت واحد السؤال في المهم في التمرين السابق، دابا نشوفو معكم هذا الا ما نسيتش. خلينا نكمل هادشي بعدا اللي عنده علاقة. هادي دابا الا حسبتي لها الارغيومون ديالها جو بونس غتعطي بي سور 4. المهم نتا حسبها وشوف، لان هما ديجا عطاوها في واحد عطاوها في هاد السؤال. هذا السؤال قالك الشكل المثلثي ديال ا سور بي، ا سور بي هي 3 زائد 4 اي سور 7 اي. نحنا نحسبوها حنا مالنا. دونك 3 زائد 4 اي على شحال؟ زائد على 7 زائد اي، كضرب في البارتي كونجوغي. هادي غتعطيك هادي او كاري زائد هادي او كاري هي 50. هادي فاش تضرب وتحسب المهم غتعطيك 25 زائد 25 اي. غتختزل 25 غتبقى وتختزل 25 ودير غتبقى لك واحد زائد اي، غدير لها الموديل ديالها هي 2. دونك هنا لا راسين دو 2 سور 2 بلس اي في لا راسين دو 2 سور 2 سور 25. دابا هذا هو الموديل ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيساوي لا راسين دو 2 سور 25 او اي، هذا بي سور 4 بي سور 4. دونك هادي اللي كيهمني انا لارغيومون ديالها هو بي سور 4 بي سور 4 اي كونفري يعني. دونك هادي لقينا لها كتساوي بي سور 4 بلا ميم ميثود. غدوز من لا كونغريونس ليغاليتي اون دونك غتكتب اثنان ارك طونجون 1 sur 2 moins arc tangent 1 sur 7 est congru à pi sur 4 mode de pi. دابا باش تكتبها على ايغاليتي يعني كتساوي لنا pi sur 4 زائد 2 كا بي. غتقول avec k il existe donc il existe un k qui appartient à z tel que. غتكتب هادي دابا بلا مي ميثود. غتشوف نتوما غديرو لونكادغمون غتبينو ان هاد كا كيساوي غتلقاوه كيساوي 0، يعني غتونكادري هادي اللي هي هادي بلا ميم ميثود كيما درت انا. دابا 2 arc tangent ان دومي غتكون اونكادري موان بي
و بي. فبالتالي إلا نقصت منها دونك موان بي سور دو غتعطيك دو بي سور دو موان تخوا بي سور دو، وهنا غتعطيك تخوا بي جو بونس. المهم غير الكالكول. وهذه هي راه قلنا كتساوي شنو كتساوي؟ كتساوي بي سور 4 بلس دو كا بي. دابا الهدف هو نبين هادك، غتنقص بي سور 4 منهم كاملين، غتولي موان 6 نو موان 6 موان 1 هي موان 5 بي سور 4. هنا غتبقى عندك دو كا بي، هنا 3 بي دونك 6 غتعطيك 5 بي سور 4. 6 ناقص 1 هنا موان 6 موان نو هنا موان 6 موان 1 ماشي 5 موان 7 ديزولي. نقدر ندير فوت في الكالكول. المهم انا كنوريكم غير لا ميثود. غتمشي هاد بي مع بي تمشي جوج، دونك غتبقى عندك موان 7 سور 8 وهنا كا وهنا 5 سور 8. دابا هادي كبر من ناقص 1، هادي كبر من 1، دونك كا نيسيسيرمون ايتيكال 0، وبالتالي غتستغل تنتج ليغاليتي. فين هي؟ يعني كا لقينا كيساوي 0 يعني راه كتساوي لنا هادي. بالنسبة لهاد الأولى نشوف هادي. هادي صافي كتضرب في المرافق. هنا ضربت في المرافق غتعطيك 1 زائد 9 هي 10. كندير هادي أوكاري زائد هداك العدد اللي قدامي أوكاري هي 10. هادي ديجا حسبناها، كتبناها على الفورم تريغونومتريك. فين هي؟ عطاتنا 5 في لا راسين دو 2. هاهي 5 في لا راسين دو 2 هادي. دونك كتساوي 5 في لا راسين دو 2 في لا راسين دو 2 غتولي 2 في او في 3 بي سور 4 سور 10 غتمشي 10 على 10 غتبقى كير هادي. دابا هادي 4 خصك حتى هادي تضربها في 4 وترفعها 4 تعطيك هنا 16 بحال ما درتي والو باش تجيبها لهنايا. الهدف هو خصك تخلي هنايا الواحد، يعني وكتمشي يعني زيد على بقى غادي زيد على او اي 3 بي سور 16 لو تو على بويسونس 4 ايتيكال 1. صافي دابا غتدخل بلا غاسين غتعطيك زد كا على او في اي 3 بي سور 16 ايتيكال او اي 2 كا بي سور 4. هادي غتجيبها لهنايا، دونك 2 كا بي غتبقى عندك كا سور كا بي سور 2 اختزلنا بجوج زائد 3 بي سور 16 افيك كا. هادو هما لي سوليسيون. كا كياخد لي فالور 0 1 2 3 0 كتبت لانترفال هكذا 0 جوسكا 3 كياخد لي فالور، يعني كا كاين حتى من هادو 0 1 2 3 اولا هادشي. اذا شكرا لكم، والى نلتقي مع تمارين اخرى. بغيتو تحاولوا مع التمرين ديال ناسيونال 2006 راه فيه بحال هاد الفكرة
ولكن هما ما عطاوكش براهين كذا باش انت تستغلها، انت المهم تكون اكسبلواتيها ومونطري لا فورميل دو ماشين.